استعدادات القنصلية المتنقلة بالمنطقة الشرقية لاستقبال المغاربة المقيمين بالمنطقة الشرقية غدا إن شاء الله. استعدادات جنود الخفاء، تبارك الله على السي سمير. جنود الخفاء راه قايمين بالواجب، تبارك الله. تبارك الله على السي يونس، السي جمال، السي عزيز، السي عبد العالي، السي بوجاسب، تبارك الله عليكم. وانا انا كاين. هما ملي غادي يجيو ترتيبات. هما عندهم اقتراحات ديالهم. الله يعطيكم الصحة. ها باش غدا ان شاء الله المغاربة فاش يجيو يلقاو كلشي مرتب، حتى الدراري الصغار راه ما نساوهمش. ها حلويات ما شاء الله، والله يدوز الامور بخير وعلى خير وان شاء الله الامور راه كلها مرتبه ما شاء الله تبارك الله. الله يسخر وبالتوفيق ان شاء الله للجميع. هادو الجنود ديال الخفاء ما شاء الله عليهم المنظمين.